معاك اليوم. ودنا نستذكر معاك أصدقاء اللي فعلا ودك تشكرهم وقفوا معاك وقفة ما تنساهم، وتبي يعني إن شاء الله تردها لهم في الجايات. والله أنا شوف، أنا خلال أزمتي وقفوا معي ناس واجد، لكن في شخص أعجز عن ذكره، يعني اللي هو الدكتور النائب السابق خالد الشخير. يعني كان للأمانة موقفه معي موقف يحسب له. يعني هو وخالد من الناس اللي وقف معي من أول يوم إلى آخر يوم، وعمره ما خذلني. يعني خالد الشخير ما خذلني إلا مرة واحدة بس. مرة واحدة خذلني. كنا في النماص في منطقة عسير في السعودية، فاستضافونا أصحاب مزرعة، شافوا السيارة كويتية قالوا تقهوى كذا. المهم تقهوى سولف احنا وياهم مجموعة، كان أبوهم موجود. أبوهم عرف على نفسه قال أنا رئيس محاكم منطقة الباحة، فصار يسولف معاي، عرفني قال أنا متابع موضوعك وعارف وضعك وكذا، وأنا عندي خبر أنك هني بالسعودية وزوجتك وعيالك بالكويت، أنت ما تقدر تروح وهم ما يجون، فبالتالي أنا بزوجك بنتي. أي نعم. يقوله. فعلى قلت اسقط في يدي أنا ما فقلت له شو اسم الولد؟ قال يحيى. قلت يا أبو يحيى أنا رجال ما معي إثبات، فبالتالي ما أقدر أعقد، يعني حتى العقد معي، لكن أنا أبعرض هديتك على أخوي هذا الدكتور خالد الشخير، نائب سابق وأكاديمي دكتور، فبالتالي إن شاء الله هو يقبل الهدية. فخالد هني خذني قال لي لا أنا موحد قال لي لا أنا موحد. فخالد من الناس اللي وقفوا معاي وأشكر. طيحت بالفخ أنت بعد. تستاهل من يوقف معاك أبو محمد.